السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا شباب. سؤال حلقتنا النهاردة: هل الكتكوت القب أفضل ولا الروس ولا الإفيان ولا الهابرد ولا أيهما أفضل؟ بعض الناس يقولك أنا ربيت روس طلع ممتاز، والبعض الآخر يقولك خليك في القب، وتبدأ أن أنت تحتار ما بين السلالات. هل في اختلاف واضح وفرق كبير بين كل سلالة ومعلومة واضحة أقدر أن أنا أفيدك بيها النهاردة؟ أيوة، أكيد في فرق بين السلالات، لكن المعلومة الأكيدة والمفيدة اللي هتفيد حضرتك وهتأثر على اقتصادك وعلى جيبك وتوفر معاك فلوس هي إن شاء الله اللي هتاخدها مني النهاردة في الحلقة دي. لكن قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي حالا على حبيبك المصطفى في التعليقات، وتنزل تشترك في القناة علشان يصلك كل جديد. ويلا بينا حالا نبدأ على بركة الله. في البداية يا شباب لازم نعرف هو ايه اللي يهمنا بالظبط في الاختلافات بين السلالات. يعني مثلا انا يهمني ان يكون مقاومة السلالة للفيروسات كبيرة، وان يكون في استجابة للأدوية كبيرة، وان يكون في معدل تحويل عالي. فنبدأ بأول نقطة: هل في مقاومة للفيروسات بتختلف من سلالة لسلالة؟ يعني لو جبت هابر غير الإفيان غير الروس غير القب في موضوع مقاومة الفيروس؟ الإجابة الصادمة لحضرتك ان مفيش اي اختلاف يأثر على مقاومة الفراخ للفيروس الا التحصين نفسه، طريقتك انت في التحصين، استجابتك انت وتنفيذك انت للنصائح اللي احنا قلناها في موضوع حلقات التحصين. يعني حضرتك لو نفذت التحصين كويس وطبقت التحصين كويس، صدقني مفيش ولا سلالة هيحصل لها اي مشكلة. والعكس صحيح، لو انت جايب سلالة ابليس نفسه وما حصنتش كويس، الفراخ معظمها هيموت. اذا نقطة الاختلاف في مقاومة الفيروسات ملهاش اي علاقة بالسلالات. ما تسمعش الكلام الهري اللي بيتقال في باقي الاماكن وباقي المواقع. خليك ناصح، حصن كويس، هتحصل على مناعة كويسة. انت ممكن يبقى عندك كتكوت واحد سلالة واحدة من شركة واحدة، وبعدين في 3-4 مزارع جنب بعض، وتلاقي مزرعة انضربت ومزرعة ما انضربتش، مزرعة انصابت 50%، مزرعة انصابت 10%. ده الاختلاف ده مش على السلالة، لان هي سلالة واحدة. الاختلاف هنا على تنفيذ وطريقة تنفيذ التحصين. تمام؟ طيب النقطة التانية: هل في فرق في استجابة الأدوية؟ يعني هل لو انا جبت جرعه مضاد حيوي وحطيتها لسلاله زي الروس او القب او الهابر او السلاله دي بقى بتستجيب للادويه وبتقوم بسرعه وبتجري وبتخف على اساس ان هي استجابت للادويه؟ برضو معلومه الصادمه اللي معظمنا كان متخيل ان في استجابه لسلاله عن اخرى. لا، مفيش اي فرق. اللي هيفرق معاك هو التشخيص الكويس. يعني حضرتك لو شخصت المرض كويس بغض النظر عن السلاله، وحطيت جرعة المضاد الحيوي بالتركيز المناسب زي ما قلنا في حلقات قبل كده في القناة، صدقني هتوصل لنتيجة كويسة. الواقع بيقول شخص كويس وحط الدواء المناسب تحصل على أفضل النتائج. طيب السؤال التاني: هل في فرق في معدل التحويل ما بين السلالة قب أو الروس أو؟ طبعا معظمنا متخيل الإجابة إن هي تكون في فرق. صدقني مفيش أي فرق. معدل التحويل ثابت. هو اللي بيختلف هنا ان اللحمة بتتركز لا اما في صدر الفراخ في السلالة القب مثلا، في الورك في السلالة الهابرد، وهكذا. يعني كل سلالة ان شكلها مختلف عن الاخر، بيختلف توزيع العضلات واللحم داخلها، لكن في الاخر بتأكل 3 كيلو ونص علف بيديك 2 كيلو لحم. لو في البطارية بتأكل 3 كيلو علف بيديك 2 كيلو لحم. يعني وجود الفراخ في البطارية هو اللي بيأثر. وجود الفراخ في مكان كويس ما فيهوش كوكسيديا وكوليستريديا بيأثر. وجود الفراخ بدون أمراض بيأثر. مفيش مشاكل في العلف، مفيش سموم فطرية بيأثر. يعني إذا كان في اختلاف في معدل التحويل بين سلالة وسلالة فهو نسبة لا تذكر. نسبة لا تذكر. يبقى أنت تركيزك هنا في معدل التحويل على رعايتك انت، مفيش مشاكل، مفيش امراض، مفيش كوكسيديا. لا، الكلام ده انت لو ركزت فيه، او زي ما انت بتلاحظ لو واحد بيربي في بطاريه مفيش كوكسيديا كتير فتبص تلاقي معدل تحويله عالي.
الجو نفسه بيفرق، لو انت بتربي في الربيع كده والجو الجميل فيه اكسجين كويس، معدل تحويل عالي، مع ان هو نفس الكتكوت بتاع الدوره اللي فاتت، لكن اللي بيختلف هنا ايه؟ العوامل البيئيه والرعايه اللي انت بتقدمها للكتكوت. انا قلت لك في اول الحلقه ان في جواب كافي ومعلومه شافيه وكافيه لكل الاسئله اللي بتنطرح في الموضوع ده. يعني خلاصه الكلام، لما هتروح تجيب او تشتري كتاكيت ما يبقاش تركيزك على السلاله قد ما يكون تركيزك على الشركه نفسها. يعني لما تركز تجيب من مصدر، من شركة بتراعي أمهات الكتاكيت كويس، ما عندهاش فعلا مشاكل في الأمهات، لأن هو ده اللي هيفرق معاك مش السلالة. زي ما شرحت لك دلوقتي السلالة كلها زي بعضها، مفيش أي اختلاف إلا الأم اللي انت او الشركه اللي انت جبت منها الكتاكيت. لو الشركه دي بتراعي امهات الكتاكيت في مثلا الامراض الوراثيه زي السالمونيلا، الميكوبلازما، الريو، الادينو، الفيروسات اللي ممكن او المشاكل المرضيه اللي بتيجي من الام، لو الكتكوت سليم انت كده حصلت على ايه؟ حصلت على او مالكش حجه خلاص. بمعنى اخر لمده 7 ايام او 10 ايام لو الامور طيبه والكتكوت ما فيهوش مشاكل، خلاص انت كده خرجنا من بند الكتكوت والسلالة والكلام ده. وبكده يا شباب نكون جاوبنا على سؤال حلقة النهاردة. يا رب اشوفكم دايما في خير واحسن حال. كان معكم الدكتور سامح عسل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.